السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة من لو خيروك. طبعا بهاي الحلقة راح نشوف هواي شغلات حلوة وهواي شغلات جديده. ذكرني برونالدو. لو خيروك تمسح قناتك لو تضرب شخص بالشارع؟ طبعا ما نمسح قناتي، هاي كلش كلش صعبه، ورحت وضربت شخص بالشارع وردت انكتل من وراها، بس الحمد لله وشكر فضت بقوطية بيبسي. راح اشوفني بالشارع، راح اشوف شخص بالشارع واضربه. طبعا والله العظيم انتم راح تموتوني بالاخير. هاي واحد يجي. طبعا الحمد لله والشكر، الله سترها بقوطية بيبسي وكيك. لو خيروك تاكل بيضة نية لو تفرج اسنانك بكاتشب؟ شوف، راح افرج اسناني بكاتشب. اوه، طبعا الطعم فشي، اسنان شلون صار صدق يبيض. انصحكم تفرشوا كاتشب. لو خيروك تخابر حبيبتك القديمة تقول لها احبك لو تتعارك ويا واحد من جماعتك او تسوي مقلب من جماعتك؟ طبعا سويت مقلب بجماعتي والحمد لله والشكر. خلينا نشوف، هسه راح اسوي مقلب بصديقي من لو خيروك. راح نشوف ايش راح نسوي. راح اقعد هنا انتظر هسه هو جاي. ها، شلونك؟ انت ليش تحكي علي؟ ها يا ستار، ما تبطل سوالفك؟ هاي كم مرة انت تحكي علي؟ والله العظيم لو مو خاطر ابوك وخاطر اخوتك كان صرفت غير تصرف. تحكي صدق ولا تشاقى؟ لا، احكي صدق، يعني تالي وياك انت ليش وقت تظل تحكي علي قبال الناس؟ بابا من حاكي عليك انت؟ لك شنو من حاكي عليك؟ روح اسال صالح، انت تحكي علي قبال الناس. ايدك ليش شمر بيدك؟ عشان ايش بيك انت؟ با فوق هو زعلان. اي ازعل انت. عمي دقوا منا، دقوا منا، رحمه الوالدة، قوم. اوقف اوقف. قوم. شكرا، اوقف. قوم منا، قوم. سالفة ايش فيك انت؟ بطل ذني سوالفك بابا، ترى قوم منا، كافي عاد، قوم قوم. سالمين بابا، ايش فيك؟ قوم عمي قوم، انت تصرفك مال جهال تحكي عليه قبال الناس. قوم عمي قوم. لا تعلى، وش تعلى صوتك؟ وخر ايدك. وخر ايدك عليه. هناك. بعد يعدل خراب. والله انت ما تفضل سوالفك، رحمه للحسين تبطلني عمي. ليش تحكي عليه؟ كافي. يا ابو تروح. والله العظيم. لو خيروك تاخذ دقلات بالشارع لو تغسل شعرك بمعجون اسنان؟ طبعا اثنين سهلات، اثنين صارن سهلات بالنسبة لي، بس خلينا نشوف ايش سويت. معجون اسنان. ابو شامبو. يلا هاي معجون مال اسنان وكملنا. لو خيروك تلبس دشداشه وعقال وتطلع بنص الشارع لو تروح على جهال دا يلعبون تخرب اللعبة مالتهم؟ طبعا خلينا نشوف ايش سويت. راح اروح امشي بنصهم. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Tamam gel. Haydi, ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum, haydi. Ver elini. Yok, haydi top top götür, haydi. Tamam getireyim. Abi tam verir misin? Bak. Abi. Tamam niye aldın ki sen şimdi? Tamam aldık işte. Mutlu mu oldun? Tamam, mutlu oldum. Sağ ol. مثل ما شفتوا، احب اشكركم على تعليقاتكم وجد ما تقدرون علقوا اللي تردون اسويه، واحب اشكر اصدقائي اللي وقفوا وياي، وانتظروا حلقات اقوى واشياء احلى من هاي. في امان الله.